النهارده احنا في قلب الصناعة في معرض ماكتك، المكان اللي تتقابل فيه التكنولوجيا والتصنيع بيقابلوا المستقبل. عنصر 3D احنا دايما بنسعى ان احنا نبني وعي صناعي حقيقي، مش بس هنعرض فيه اللي احنا بنقدمه، لا ده احنا هنكون منصة لجميع العاملين في المجال. عشان كده السنة دي قررنا نعمل حاجة مختلفة، فهنعمل تغطية للمعرض ونستكشف ايه الجديد عند كل الشركات. المحطة الثانية مع شركة باترون أو مصنع باترون للفيلمنت، ومعانا يا باشمهندس كرولوس. انا كرولوس عزت، سي او اند فاوندر اوف باترون. احنا بدانا يعتبر اوفيشلي 20 اول السنه دي 2025، بس بدانا سنتين تيستنج قبلها، وقعدنا نطور شويه في البيمنت لحد ما ننزل نبقى بنحاول نبقى بالمستوى اللي موجود بره مصر ونقدمه هنا في مصر. بدانا بي 12 لون، وبعد كده طورنا دلوقتي تقريبا عندنا 55 لون ما شاء الله. الماربل بيلي. ودلوقتي داخلين في اللي احنا بنصنع اندستريال ماتيريال زي بيجي بي سي، وداخلين في الاي بي اس والاي اس اي. يعني ده المستقبل، الحاجة اللي لسه هتعملوها بعدين يعني. لكن دلوقتي احنا الخدمات اللي بتقدموها والفيلمنت البيلي عليه. لا، بيلي وماربل بيلي مات، بيجي كاربون فايبر، بيجي هاي سبيد، دول اللي موجودين حاليا. الاسبوع الجاي كله هيبقى موجود ستوك ما ان شاء شاء الله. الله. طب ايه الخدمات اللي بتقدموها؟ الخدمات هو مينلي بيع فيلمنت، في سيرفيس طباعه، بس مش ده اللي احنا نازلين بيه حاليا مش يعني. ده الاساسي بالنسبه لك؟ لا. اللي محتاج خامه. بالالوان قلنا كام لون؟ تقريبا 55 لون دلوقتي. ما شاء الله. اقول لك سؤال محرج، بما اني راجل يعني، فانا بالنسبه لي الوانهم 7 فال 55 دول بقى جم منين؟ لا يعني احنا اللي يعتبر المصنع الوحيد اللي بيعمل كلر اون ديماند. يعني انت لو جيت قلت لي انا عايز لون معين في خلال اسبوع يكون موجود عندي. دي خدمه زياده، دي مش يعني موجوده عند حد. دي ما حدش تقريبا بيعملها. ما شاء الله. واسبوع كمان، ده حاجه صعبه جدا. اقل من اسبوع يبقى موجود عندي. قلنا بيع الخامه، لو حد عايز يصنع خامه مخصوص او لون مخصوص. واحنا كمان في برضه حاجه احنا بنعملها، احنا بنعمل وايت ليبل. في شركات في مصر ان شاء الله بدون ذكر اسامي هتنزل تعمل وايت ليبل بتصنيعنا، هتنزل في السوق المصري والسوق السعودي. ما شاء الله. بالتوفيق ان شاء الله. ان شاء الله. ازاي نوظف الخامه دي، او مين اللي محتاج الخامه دي؟ الخامه في ناس او كتير، الالوان الكتير دي. في ناس احنا عاملين الالوان الكتيره مش عشان السيرفيس الطباعه. سيرفيس الطباعه اي لون الابيض والاسود هيمشوا الدنيا، لكن احنا دلوقتي السوق المصري متجه اكتر للبرودكت، ففكره الالوان المحدوده هو ما بتبقاش معاه كتيره، فهو عايز يدي الوان كتيره، لان ذوقك غير ذوق الباشمهندس غير ذوق ناس كتيره، كل واحد بذوقه. فاحنا دلوقتي دوسنا في الالوان لان احنا نوفر الالوان كلها، فكل حد عايز يعمل برودكت هو مش هيعطل على لون، غير بقى اللي هو مثلا يجيب مستورد او حاجه، فهو ممكن يعطل على لون موجود هناك بس هو مش موجود هنا، لا هو موجود هنا. فبدل ما كان في الاول ممكن شغال على 15 الوان بالظبط، لا افتح اللي انت عايزه وكده، لا هو عندك بقى الباليت مفتوحه حتى هتلاقي احنا طابعين اشكال كتيره بالوان مالتي كلر. يعني زورو مثلا في 11 لون، احنا طابعينه مالتي كلر من غير فينيشنج عشان نبين انت ممكن تحتاج الالوان في ايه. مراحل التصنيع، بما اننا في معرض صناعي برضه، فايه مراحل التصنيع اللي الحاجه بتعدي بيها يعني احنا في اكتر من مراحل، في حتت مش هينفع اقولها وفي حتت هينفع اقولها. الباليتس للاسف بتيجي من بره مصر. البروجكت بقى اللي احنا داخلين فيه اللي احنا هنصنع الباليتس بتاعت البيلي هنا في مصر ان شاء الله، ده بروجكت شغالين عليه، بس تقريبا ممكن يبقى قدامه سنه عقبال ما يبدا يطلع للنور. الموضوع صعب جدا كمان. كفايه ان الحاجه دي كانت اصلا مش موجوده في مصر بالظبط، وبدا الفيلمنت يبقى موجود، بس احنا الحاجه يعني كمان هو تبقى موجوده. الموضوع مدروس وخلاص هنبدا نشتغل فيه ان شاء الله، موفقين ان شاء الله. بس هو بعد كده الخامه بتيجي في خامات بيتحط لها منع رطوبه، وفي خامات بيضاف لها شويه حاجات، بعد كده دراينج لنسب معينه، بعد كده الميكسنج، بعد كده تبدا تسحب والكلام ده كله. واخر مرحله في بروسيس احنا بنعملها ممكن مش حد بيعملها، ما دي مش هتبقى مش هنعرف نقول مش مشكله يعني. فالحاجه بتخش الخط انتاج كحبيبات، وبعد كده بتبدا تسحبها خيط بسنسور، اكتر من سنسور. وبعد كده كل سكول بيبقى طالع لها زي شيت او جراف بيقول لك هي قطر قد ايه عشان الكواليتي. لو ازيد او اقل من 0.03 البقره دي بتتعزل ما بتتباعش. فدي برضو حاجه بالكواليتي كنترول بتبقى مهمه، لان انت لو طلعت الكواليتي كنترول عن الرينج ده انت ممكن سمعتك تبوظ. فبعد ما الخيط ده طلع بيتلف على السكول، وبعد كده تعمل له الباكجينج بتاعه. في مراحل قبل كده بس جميل جدا. حضرتك شايف طباعه ثلاثيه الابعاد،
رايحه فين كمان 5 سنين؟ احنا بص، انا بدات الموضوع تقريبا من الجامعه من 2017. كان والدي بيشوفني بطبع واعمل، فهو مستغرب ده ايه. احنا دلوقتي الموضوع انتشر بسبب شركه لانسر. يعني انتوا برضو انتوا من زمان في المجال، فانتوا اللي بداتوا. احنا كنا بنشتري، انا كنت بشتري فيلم منكم، فانتوا اساسا بادئين قوي بالبتاع ووفرتوا البتاع وخليتوا الناس تعرف الدنيا ماشيه ازاي. فهو اساسا البدايه كان منكم مينلي. المجتهد هو اللي بيوصل لحاجه زي كده اصلا. بالظبط. مش بس بعد كده دلوقتي اللي انا شايفه، لا، مع الشركات اللي بدات تنتشر في السوق المصري والبوتنشال العالي اللي بقى موجود، وكله دلوقتي في ابهات دلوقتي بتكلمني بيقول لي انا جايب مكنه لابني الصغير عنده 10 سنين، عامل له مشروع صغير عشان يطبع لعب والكلام ده ويبيعها ما بين صحابه في المدارس. فلا، في بوتنشال عالي وفي الدنيا دايسه قوي يعني في ربنا الموضوع. يكرم ان شاء الله. طب لو حد لسه صغير زي كده او كبير حتى وحابب يدخل المجال او يبدا، تنصحه بايه؟ ان هو يبدا مع اللي انت خطوة. ياخد خطوه على طول. انت لو قعدت تفكر هعمل مش هتعمل. خد خطوه ودوس، هتتعلم. ما فيش حد بيتعلم بالسهل، لازم تغلط عشان تتعلم. لكن انت لو قعدت تبص انا هشتري مش هشتري، مش هتاخد الخطوه ومش هتعمل حاجه. ابدا وابدا على مهله. عارف ما ينطش نطه كبيره. بالظبط. يعني احنا كنا بادئين بتقريبا 12 لون، احنا على اخر من سنه، على اخر السنه احنا عندنا 55 لون. فهي واحده واحده، والتطور بيجي واحده واحده. اللي بينط مره واحده من غير ما يتخبط ويقع والكلام ده كله، نفسه مش هيبقى طويل. على خير ان شاء الله، وموفقين باذن الله، ومعرض موفق، ونشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.